كيفاش تقدر تبيع ثلاثة المرات اكثر لل clients ديالك؟ هذا هو السر اللي اكتشفت هنايا في اسبانيا، في مدريد. اسبانيا معروفة بزاف د الحوايج، ما بين الحوايج اللي معروفة بهم هو داك ال nougat، وانا كنموت على داك ال nougat ديالو معلك ملوك كيحمق. مشيت la boutique ديال ال nougat في مدريد، كبيرة ما شاء الله، فيها ثلاثة ديال البيبان. قدام كل باب داروا une hôtesse بواحد اللبسه اللي هي مزيونه، بواحد الطريبيش، كل وحده فيهم هازه بلاطو، ما كتخليكش تدخل غير الا ما دقتي les produits ديالها. دقت انا اللي قسم الله، عجبوني شي وحدين تلافين هما، كتعيط لشي وحده اخرى باش ما كتضيعش الوقت، كتقول لها وري السيدة في شنو هذا ال produit اللي عجبها. مشيت خديت، قلت والله تنشوف هاد la stratégie اللي دايرينها ما عمرني شفتها حتى شي بلاصه. كنشوفها في les marchés، كنشوفها في المحلات اخرين، ولكن في محل بوتيك هكا لا. وانا نجلس 10 دقائق وحضيت، وغريب داكشي اللي اكتشفت. pendant قسمين د المكانة حضيت الداخل والخارج، ولاحظت شنو؟ sur خمسة د الناس اللي ذاقوا les produits، اربعة finalement شراوهم. sur خمسة د الناس اللي دخلوا وما وقفوش عند.